نحن كنا عايشين بجو انه كل شيء عم بيصير بالغير، نحن اذكى من هالغير، منشان هيك هي امور ما بتصير فينا. لا، هيدا الشيء غلط. لحديت هلا الخطر النهائي بعد نزل عن بلدنا. لحديت هلا الخطر انه نحن كمان يوما ما نصير شعب مهجر بالعالم. لحديت هلا هالخطر بعد نزل. اذا كنتوا انتم موجودين هون، اذا كنتوا عم تتدربوا، اذا كنتوا عم تبلشوا تتهيئوا لتدريبكم، قبل ما نعلمكم كيف بده يستعمل السلاح، قبل ما نوضع بين ايديكم دبابات ومدافع، قبل ما نوضع بين ايديكم معنويات عسكرية مضبوط، نحن اليوم بدنا نتفاهم نحن وياكم لنكون اللبناني الصالح، لنكون المواطن الصالح الشريف، لنكون هالشخص اللبناني يلي بيتحمل مسؤوليته بكل صدق وبكل امان وبكل شجاعة. وقت يلي بده يتطلع بواحد يتطلع فيه بعينه، وقت يلي بده يصادق حدا بيصادق فيه جهارا، وقت يلي بده يطعن حدا بيطعنه بوجهه مش بظهره.